سيبني ده نقطة ضعفي دي. بالظبط 5 دقايق تكون في سنغافورة من داخل مول سيتي سكوير. انا نسينا خلاص. ايه كوالا دي؟ اول مدينة ليجو في اسيا. انت متأكد ان احنا لسه في جهور؟ جامعة عريقة جدا، الفرع بتاعها جوه المول هنا. انا خلاص عرفت الويكند الجاي هروح فين. السلام عليكم. احنا النهارده في مدينه جوهور بهرو، المدينه اللي فيها جامعات كتير قويه جدا زي ساوثهامبتون ونيوكاسل ويو تي ام اللي بيدرس فيها كتير من طلابنا. بس احنا النهارده مش جايين نكلمكم عن الجامعات دي ولا نوريكم الجامعات دي، احنا جايين نوريكم جانب تاني تماما في المدينه، وهو ازاي ترفع عن نفسك وتستمتع بجانب الدراسه. احنا دلوقتي هنقابل باشمهندس عبد الرحمن مسؤول مكتب بايونير بجوهور عشان نشوف الاماكن دي ويعرفنا عليها اكتر. يلا بينا. صباح الفل. يا هلا ازيك يا عمر، عامل ايه؟ تمام. نورتونا وشرفتونا في جوهور. الله يبارك في حضرتك، منوره باهلها. حبيبي ربنا يكرمك. احنا جينا من كوالالمبور مخصوص عشان نشوف بقى كوالالمبور ولا جوهور. يا سلام، بس كده من عينيا. النهارده هوريك اماكن انت مش هتتخيل ان هي موجوده في جوهور. حاجات جميله جدا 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 ترفه عن الطالب وترفه عليكم، تخليكم متشوقين دايما ان كل ويك اند تطلع طلعه جديده وطلعه ممتعه. طيب احنا فين دلوقتي بقى؟ احنا دلوقتي موجودين في فورست سيتي، واحده من افضل الاماكن اللي ممكن الطالب يرفه فيها عن نفسه، وهنشوف كمان الكلام ايه جوه في الماكيت. يلا حاجه ما شاء الله فخمه جدا، تعالوا نشوفها مع بعض. طيب احنا هنا يا عمر في مدينه فورست سيتي في اقصى جنوب ماليزيا. عندنا هنا ماليزيا وعندنا هنا سنغافوره، دولة تانية اساسا، دولة تانية مختلفة. بالزبط. احنا فين بقى؟ احنا هنا في فورست سيتي. تمام. ورانا هنا جوهور فيها الاماكن كلها اللي هنزورها ان شاء الله النهارده، وبنطل على طول على سنغافوره. يعني احنا لو عدينا الكوبري ده بالظبط، احنا لو عدينا الكوبري ده 5 دقايق نكون في سنغافوره. تمام. طبعا هنا المناظر روعه زي ما هنشوفها النهارده. تعالوا نشوف كده الماكيت ده مع بعض. الماكيت ده بيوضح لنا مدينة فورست سيتي كلها، الأماكن اللي في السكن والفندق المشهور بتاعها. زي ما انت شايف كده يا عمر، كل دي مدينة فورست سيتي اللي قدامنا. احنا ان شاء الله النهاردة هنروح نزور الكورنيش بتاعها، الشط بتاعها، وهنشوف ملاعب الجولف زي ما شفناها ورا. ملاعب الجولف اللي هنا من أفضل 100 ملعب جولف على مستوى العالم. ما شاء الله. والشط فيه اماكن جميله جدا، ممكن الطالب يجي يتصور ويعمل ريلاكسيشن بعد الاختبارات وضغطه الاختبارات، فهيلاقي متعه كبيره جدا في المدينه دي. طيب يا باشمهندس، انا ملاحظ يعني ما شاء الله المدينه كبيره جدا بالرغم ان هي تعتبر مدينه صغيره جوه ولايه جوهور. احنا فين بالظبط دلوقتي من المدينه؟ طيب احنا احنا الفندق اللي هناك اللي في النص، الصغير اللي هناك ده، الصغير اللي هناك ده، بس هو طبعا ضخم جدا. أيوة على الواقع باين الفندق وراه بقى ملاعب الجولف كلها وحمامات السباحه اللي هو اللي احنا كنا نروح دلوقتي نشوفه. احنا هنروح هنشوف كل المدينه وهنتفرج على الشط بتاع المدينه والفندق والمول ومعرض الصور بتاع المدينه نفسها. اماكن جميله هتشوفها النهارده وتتبسط. انا مبسوط من دلوقتي. يلا بينا يلا بينا يلا بينا. طيب زي ما انت شايف بقى هنا يا عمر، ده ملعب جولف ضخم جدا جدا، زي ما قلت لك من افضل 100 ملعب على مستوى العالم. الملعب ده الطالب ممكن يجي يعمل هنا ريلاكسيشن، يعني يتبسط ويتصور براحته. كان جميل جدا لو ما بيعرفش يلعب جولف يعني هيجي يتبسط هنا. المناظر ما شاء الله جميله جدا. يعني دي في بحيره ضخمه والناس بتلعب جولف هناك، ومنظر النجيل المنظر يخليني اجي اتمشى بس مش هلعب. انا اجي بس اتمشى كده حوالين التمشيه لوحديها جميله جدا جدا. يلا نروح للمكان اللي بعده. يلا بينا يلا بينا. طيب يا باشمهندس، انا يعني سمعت برضو ان المدينه تقريبا بدات 2014 كمبادره كبيره بين الصين وماليزيا ان هم يعملوا مدينه ذكيه بيسكنها الافات الناس او مئات الالاف، فممكن برضو تكلمنا اكتر عن الموضوع ده. هي المدينه زي ما انت ذكرت كده من 2014، والمكان هنا ما شاء الله يعني ابراج كبيره جدا، انا مش عارف عددها من كترها يعني. ولكن هي الفكره ان كانت الديزاين بتاعها مدينه كامله متكامله بالجرين كونسبت، عشان كده جت باسم فورست. بالظبط. هي مدينه خضراء جميله تقدر فيها ان هو السستينابيلتي والاستدامه. طبعا الشط هنا فيه كذا حاجه ممكن انت تشوفها، في حمام سباحه اهو، ممكن ناس تنزله عادي.
فري، مفيش اي مشكله. في كمان ورا هنشوفها مع بعضينا العاب مائيه. حلو. تجيب بقى المايو وتنزل براحتك في الالعاب المائيه. في مكان للشوي، تمام. تقدر تجيب الشوايه بتاعتك، او في أنا هنا شايف حتى الشط شوايات. اوريدي باين دلوقتي. بالظبط. احنا هنروح الشط هنشوف، نبدأ بقى نبص على الرملة ونبص على الأماكن اللي ممكن تتصور فيها صور جميلة حلو جدا. وتقعد قاعدة حلوة على الناحيه الشط. الثانيه دي مش ماليزيا، دي كده سنغافوره، دي سنغافورة، دوله ثانيه اصلا. احنا هنبص على سنغافورة دلوقتي على حدود سنغافورة بالظبط. يعني تعدي المسطح المائي ده تكون في سنغافورة، ولو شايف الكوبري اللي هناك ده الجسر اللي بيعدوا منه الاميجريشن 5 دقايق بالظبط تكون في سنغافورة. احنا هنا في الشط بتاع فورست سيتي، شط جميل جدا جدا، فيه فاسيلتيز رائعه، في العاب مائيه وفي كذا حمام سباحه، كله فري، كله فري متاح. مش الطالب أي يجي فري يقعد براحته على الشط زي ما هو عايز، يقدر يشوي قدام برضو، كله فري مفيش اي مشكله. وفي كمان اماكن حلوه جدا ممكن الطالب يتصور عندها. شايف في مخيمات هناك وناس قاعده بالظبط، في اكتيفيتيز كتيره جدا جدا. يلا نتمشى كده نشوف الشط. يلا بينا. يلا بينا. منور عمر، احنا دلوقتي في بوتري هاربور، مكان لطيف جدا جدا، يعتبر مينا لليخوت زي ما انت شايف كده، عشان تبقى تجيب اليخت بتاعك وتركنه هنا ورا. ماشي. انا بس خايف عليه بس. خايف عليه ماشي، لا يتخالف ها. طيب المكان هنا جميل جدا، ممكن الناس تيجي تأجر رحلة نهرية، بياخدوهم بيلفوا بيهم هنا، مكان جميل جدا. في جيت سكي ممكن يتأجر كمان قدام المينا نفسه قدام هناك. وفي مول جميل قوي هنا، في محلات وفي مطاعم، في مطاعم عربية كمان، وفي كافيهات كتيرة قوي قوي حوالين الشط. بالنسبه للاسعار هل هي مختلفه كتير عن المدينه لا ولا؟ كله اسعار في متناول اليد، ما فيهاش اي حاجه سياحيه عاليه يعني. المكان برضو هنا في يعني مكان رمله كبير، ممكن الناس تيجي تلعب كوره، تيجي تلعب طايره، تيجي بقى يعني ايه تتمشى براحتهم. في نافوره راقصه بتبقى بالليل شكلها تحفه تحفه تحفه. السلالم هنا بتبقى شكلها جميل، المكان لطيف. المكان حرفيا فيه كل حاجه، اللي عايز يلعب رياضه، اللي عايز يستجم، اللي عايز ينزل، عايز تأجر سكوتر هناك موجود وتمشي هنا تلف بيه براحتك. انا شايف فيه ممشى كبير جدا للعجل والسكوترز دي. بالظبط. وفي طبعا كل الخدمات متوفره هنا، يعني مكان لطيف الواحد يقدر يفصل فيه كده في الويك اند، يجي مع اصحابه. طيب احنا قلنا هنا المكان فين بالظبط في جهور؟ ده في بوتري هاربور، احنا دلوقتي في بوتري هاربور. حلو تمام. لو حد عايز يجي هل هو مثلا سهل عليه يجي؟ كل الاماكن سهله، جراب كله جراب او بالعربيه، كله متاح ان شاء الله، مفيش مشكله يعني. زي الفل. وطبعا هنا بالليل بيبقى في احيانا اوقات بيعملوا بازارات هنا، بتبقى جميله جدا جدا. بازارات بمعنى الفود تراكس، اكل ليلي بيبقى رهيب رهيب يعني، تبقى اجواء احتفاليه كده جميله. احنا بس دلوقتي هنا في وسط الاسبوع، في نص الاسبوع، فالدنيا هاديه شويه، انما في الويك اند بيبقى ما شاء الله اجواء مختلفه تماما. خلاص احنا نروح دلوقتي ونجي لك في الويك اند ان شاء الله. يلا بينا. ودي بقى المفاجأة، ليجو لاند، أول مدينة ليجو في آسيا. ممكن تكلمنا عنها أكتر يا باشمهندس؟ بالظبط، احنا دلوقتي هندخل مدينة ليجو لاند، مدينة ملاهي عالمية على أرض جهور، هي الوحيدة الموجودة في ماليزيا هنا، تابعة لليجو لاند العالمية. مدينة ما شاء الله فيها كل أنواع الألعاب اللي ممكن تخطر على بالكم، حاجة عظمة جدا. جاهز للعب؟ يلا بينا. يلا بينا. جاهز. يلا بينا. طيب واحنا ماشيين بقى كده، احنا دلوقتي رايحين لليجو لاند. تمام. احنا داخل المول اوف مديني. مول جميل جدا جنب ليجو لاند، في هنا كل يعني انواع المحلات اللي ممكن تتخيلها. يعني احنا بس مش هنلعب، احنا هناكل وهنشرب كمان هنا. بالظبط، هتاكل وتشرب وتتبسط وتقعد، كل حاجه موجوده هنا ما شاء الله. وكمان في محلات لبس وفي كل حاجه ممكن تتخيلها يعني. وطبعا ليجو لاند ما ينفعش تيجي في يوم، يعني محتاجه كذا يوم عشان تتلعب فيها، ما شاء الله العاب ضخمه جدا وكتيره. دي حقيقه. فانت قول لي ايه رايك بقى؟ هي بصراحه جميله جدا. انا خلاص عرفت الويك اند الجاي هروح فين، ومتحمس اشوف اماكن اكتر. هتودينا فين بعد كده؟ يلا بينا. يلا بينا. يلا بينا.
هندسه انت متاكد ان احنا لسه في جهور؟ حاسس ان احنا في اوروبا. احنا فعلا لسه في جهور وفي اوروبا في نفس الوقت. احنا دلوقتي قدام مول ايكو جاليريا. مول الطابع بالعام بتاعه طابع ايطالي، معمول على شكل كانك ماشي في الستريت، ماشي في الستريت، وكل المحلات كانها في الشارع. وجنبينا هنا الجامعه بتاعت ساوثهامبتون، جامعه عريقه جدا، الفرع بتاعها جوه المول هنا. والمول جميل جدا ما شاء الله. يعني ممكن بقى الطلبه اللي في ساوثهامبتون او في اي مكان تاني تيجي تتمشى هنا في كل انواع المطاعم والكافيهات والمحلات، كل حاجه موجوده جوه المول. انت جيت في نقطه ضعفي، الاكل. تعالى بقى ندخل نشوف. يلا بينا. يلا بسم الله. طب يا عمر، انا وعدتك ان انا نسيك كوالا، صح ولا لا؟ صح. ايه رايك لحد دلوقتي؟ انا نسينا خلاص. ايه كوالا دي؟ كوالا مفيش. ايوه. هنا المول ما شاء الله مول فخم جدا، في كل انواع البراندات، في كل حاجه ممكن تتخيلها، مطاعم، كافيهات، صالونات تجميل، محلات لبس، كل حاجه ممكن تتخيلها موجوده داخل المول. ومن فخامه المول وعراقته موجود في جامعه ساوثهامبتون، الفرع بتاع جهور الموجود هنا موجود داخل المول. فما شاء الله حاجه قويه جدا جدا. يعني زي ما انتم شايفين حوالينا، يعني كل حاجه الطالب مش هيروح بعيد، يعني ينزل من الاسانسير في الجامعه يلاقي كل حاجه حواليه. وحتى لو من جامعه ثانيه سواء نيوكاسل او يو تي ام مش بعيد عنه. نيوكاسل كله موجود. نيوكاسل جنبينا، يو تي ام جنبينا برضو بحوالي 20 دقيقه، فكله في محيط الطالب وبسهوله ويسر ان شاء الله. طيب احنا دلوقتي شفنا اكتيفيتيز كتيره وشفنا المول ده ايكو جاليريا، فايه مولات ثانيه ممكن الطلاب يروحوها؟ طيب جهور مليانه مولات، في كل مكان هتلاقي مول ضخم كبير فيه اكتيفيتيز رائعه جدا وكتيره جدا. من اشهر المولات اللي موجوده هنا في جهور عندك بارادايم مول، فيه اكتيفيتيز رائعه كتيره جدا، في يعني ساحه تزلج كبيره، في يعني مطاعم ومولات وكافيهات يعني لا حصر لها. عندك تاني ميد فالي مول ضخم جدا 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 موجود في جهور. عندك ايكيا موجود في تبراو، مول ضخم طبعا. ايكيا يعني حدث ولا حرج، فيها كل حاجه. عندك سوتيرا مول، عندك سيتي سكوير ده اللي في قلب جهور نفسها، واللي جنب الكاستم او اللي جنب الجمارك بتاعه سنغافوره بالظبط 5 دقائق تكون في سنغافوره من داخل مول سيتي سكوير. مول رائع وضخم وفيه كل حاجه ممكن الطالب يتخيلها. يعني طبعا المولات دي يعني احنا زرنا الحاجات الاوت دور. المول بقى لو حد عايز يروح ياكل اكله في مطعم جديد، يروح كافيه جديد، كل المولات دي ان شاء الله. او لو الدنيا بتمطر وحابب يخرج بالظبط هو المولات اسلم له. بالظبط. خلاص تمام، يلا بينا على اللي بعده. يلا بينا على اللي بعده. يلا بينا. استنى بس، خد بس. لا سيبني ده نقطة ضعفي دي. اصبر بس. عايز العب. هقول لك ايه الالعاب. ايه الالعاب؟ قول لي. صل على النبي. لسه بص. احنا هنا دلوقتي في اكس بارك، المكان اللي كله ادرينالين وكله اكشن. اي حد عايز حاجه حماسيه وحاجه تيجي تستمتع بيها انت والشله بتاعتك هنا في اكس بارك. حلو. كل الالعاب اللي فيها ادرينالين عالي زي ما احنا شايفين، الجو كارت. انا هروح العب جو كارت تسلق. استنى بس هقول لك انواعها وكملها. ماشي. التسلق، الزيب لاين، عندك هنا اي تي في، عندك الجو كارت، عندك البينت بول، عندك السبورتس، الووتر سبورتس، كل حاجه هتلاقيها موجوده هنا في طب ننزل جو كارتنج بقى. يلا بينا. يلا ننزل. يلا بينا. طيب دلوقتي وقت صلاة، فاحنا حبينا نصلي كمان في مكان مميز، لان جهور فيها مساجد كتير مميزه مش بس اماكن ترفيهيه. فتعالوا نشوف مع باشمهندس عبد الرحمن ايه تاريخ المسجد ده. احنا دلوقتي قدام مسجد السلطان ابو بكر، مسجد عمره التاريخي اكتر من 130 سنه لسلطان جهور هنا الاول، سلطان ابو بكر. مسجد ما شاء الله ممتاز جدا، وجنبيه هنا متحف، وجنبيه حديقه الحيوان في جهور. فالمكان لطيف لو حد حابب ان هو يجي يغير جو عن الاماكن الترفيهيه وكده ويشوف مكان تاريخي، فيقدر يجي هنا وكمان يزور حديقه الحيوان اللي واحنا طالعين هنوريها لكم ان شاء الله. طيب زي ما قلت لك يا عمر، واحنا خارجين هنوريكم حديقة حيوان في جهور. حديقة ما شاء الله كبيرة وفيها حيوانات كتير جدا، ممكن الطلبة تجيها تفصل كده في النص تشوف الحيوانات اللي موجودة فيها. طيب احنا فين دلوقتي يا هندسة؟ احنا دلوقتي موجودين في دانجا باي، الشط بتاع دانجا باي مكان لطيف جدا جدا للاسترخاء. في شط على
يعني مكان واسع جدا. ممكن الناس تيجي تلعب هنا كرة طايرة أو كرة قدم، ممكن تيجي تقعد على الشيزلونج، ممكن تيجي تستمتع بالغروب، ولكن للأسف احنا ملحقناهوش قوي بس يعني جاي المغرب باقي عليه دقائق. ممكن الناس تتمشى هنا في ما شاء الله يعني ممشى كبير واسع، ممكن الناس تروح هناك. قدامنا طبعا هنا سنغافورة، كل اللي احنا شايفينها دي بعد المسطح المائي ده سنغافورة. في هنا مطاعم كتيرة، في مول ممكن الناس تخش هناك، برضو في كافيهات كتيرة، في مطاعم كتيرة، في كل حاجة موجودة. في هنا حمامات سباحة برضو لو حد حابب ان هو يدخل، بس جوه في المكان جوه نفسه في كانتري جاردن. ها يا عمر، بعد ما شفت دلوقتي الاماكن السياحية واماكن الخروجات في جهور، غيرت رأيك ولا ايه الاخبار؟ اكيد طبعا، يعني بصراحه جهور مبهره جدا وفي اماكن كتير للفسح، مش هتبقى بس للدراسه، هتبقى برضو في اماكن كتير دايما نروحها. فاجيب الشباب واجي الويك اند الجاي ان شاء الله. يلا وانا مستنيك باذن الله. حبيبي يا هندسه، الله تسلم. يكرمك. ومستنيك تورينا المكان الاكتر، يعني انت قلت لنا ان في اماكن اكتر بكتير، مش بس الاماكن اللي شفتها. كتير اماكن كتيره جدا جدا يقدر الطالب ان هو يتفسح فيها وينبسط. اللي احنا شفناه النهارده ده يعني جزء بسيط من جهور، لسه في هايكنج، في بحر يقدر الطالب ان هو ينزله، في اماكن فيها شلالات، في اماكن فيها مولات كتيره جدا، واماكن فيها طبيعه خلابه. فما شاء الله يعني جهور واخده جنوب ماليزيا كله حاجه عظمه جدا جدا يعني، ما شاء الله هتنبسطوا فيها ان شاء الله باذن الله. طيب زي ما انتم شايفين كده، ده كان جزء بسيط من جهور، ان انت ازاي تنبسط في الويك اند، لانك مش جاي للدراسه بس، لازم ترفع عن نفسك برضو. ولو انت طالب جديد ولسه ناوي تيجي تدرس في ماليزيا او في جهور، تقدر تتواصل معانا وفريق بايونير هيساعدك من اول التقديم لحد التخرج. ومعانا هنا باشمهندس عبد الرحمن، وهو دليلكم في جهور لانه مسؤول مكتب بايونير في جهور. اهلا وسهلا بكم. اهلا بيك يا باشمهندس عبد الرحمن، كنا معاكم النهارده من جهور. استنونا الفلوج الجاي. سلام. السلام عليكم.